المشاهدين، في هذا الفيديو سنتعرف على حقيقة وأسرار لن تصدق لمكان يحدث فيه البرق بشكل مستمر بدون أي سابق معرفة وبدون أي ظاهرة فلكية، فهيا لنتعرف عليها. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسوا تسجيل الإعجاب بالفيديو وعمل اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس الرمادي ليصلكم كل ما هو جديد. ظاهرة الصاعقة. هذه صاعقة فنزويلا الأبدية كاتاتومبو، وهي تحدث في مصب نهر كاتاتومبو في بحيرة ماراكايبو في فنزويلا، وهي الظاهرة الغريبة والفريدة من نوعها، وهي عبارة عن حدوث برق بين السحب. وتنشأ الظاهرة من كتلة من الغيوم العاصفة بارتفاع أكثر من 5 كيلومترات، حيث يتشكل قوس كهربائي بطول نحو 5 كيلومترات. وهذه الظاهرة الغريبة تحدث سنويا ما بين 140 و 160 ليلة، وهي تتكرر عدة مرات في الليلة، وقد تصل إلى 280 مرة في الساعة الواحدة. أسباب هذه الصاعقة. صاعقة فنزويلا الأبدية تنتج طاقة كهربائية تقدر بنحو 1,176,000 واط سنويا، ويمكن رؤية هذه الصواعق على بعد 400 كيلومتر، وينتج عنها توليد لكميات كبيرة من غاز الأوزون. وقد استخدم البحارة هذه الظاهرة للوصول إلى الشاطئ بسلام. تفسير العلماء. قد حاول بعض العلماء إيجاد تفسير لكثافة البرق في تلك المنطقة، ففي عام 1960 ساد الاعتقاد أن الإشعاعات الصادرة عن اليورانيوم الموجود في الصخور هي التي تسبب البرق، ولكن بعدها تم التفسير بأنها تحدث إثر اصطدام الرياح مع جبال الأنديز، ونتيجة للتفريغ الكهربي من خلال الغازات المتأينة، وتحديدا غاز الميثان الناجم عن تحلل المواد العضوية في المستنقعات كونه أخف من الهواء. يرتفع حتى الغيوم ويغذي العواصف. كيفية حدوث الصاعقة نهارا. أثناء النهار تقوم الشمس الاستوائية الحارة بتبخير الماء من البحيرة والمناطق المحيطة، وبحلول الليل تقوم الرياح القادمة من البحر بدفع هذا الهواء الدافئ ليلتقي بهواء بارد قادم من ناحية الجبال. يرتفع الهواء الدافئ إلى الأعلى ويقوم بتكثيف غيوم مكهربة على شكل أعمدة شاهقة يصل ارتفاعها إلى 12 كيلومتر. هذه الغيوم الإعصارية المميزة قد تبدو رخوة من الخارج، لكن في داخلها حرب تصطدم قطرات الماء في الهواء الرطب بالكتل الثلجية في الهواء البارد. تنتج شحنات سالبة تنطلق على إثرها عاصفة كهربائية. فائدة الصاعقة. يذكر أن لهذه الصواعق أهمية كبيرة في توليد غاز الأوزون الهام لحماية الكرة الأرضية من مخاطر الأشعة فوق البنفسجية الواردة من الشمس نحو الأرض. وقد تسبب الملوثات الكيميائية الضارة التي أطلقها الإنسان في تدمير جانب من طبقة الأوزون الهامة